اليوم entre ciel, terre et mer كيما اللوغو تاع مرسيدس ليتوال هذاك اش تقصد entre ciel, terre et mer رانا رابين ciel, terre et mer هلا كنشوفوا لو فون هكا في صافي فوالا دونك اليوم مع السيالة elle a subi un restylage demi carrière دونك حابين اليوم نعملوا طلع امان ما يحبش يقول اللي هي لا كونكورونت تاع لا 3 امان باش نقول راهي كونكورونت تاع لا 3 انا ديما نقولها واش نقول لك شنو انا لا لوجيك نتاعي هي سي كو سي لا بون فو حاجه تعرفوا على سي لا فو كو جو في فو مونطري حاجه اللي انا نخمم فيها سورتو هي هنا كي نشوفوا احنا سي دي بورت سون مونطون سي كو انا نخمم اول حاجه في السيري 4 غون كوبي ونخمم في الاودي A5 لا هي باش خرجوا لها عاد الكونكورونت تاعها اللي هي سيري 2 اللي هي باش تطلع كيما العاده في بي ام دبليو النوامر اللي هما لي غران كوب فهمت دونك برا ميسير خلينا في هذايا ثم شويه هو راهو اغزر احنا هي مرسيدس حبت تعمل الحكايه هذي هي لا خلينا نحكيو الحكايه هذيا اي حبيت الفي ان تروك اللي هو اور معناها ماهوش عادي باش هي تحب تبوكسي اور كاتيجوري ان بو معناها سي ان بو لا سي ال كا وقت طلعت من الاول سيتي ني كلاس او كوبي ني كلاس سي كوبي اكبر من كلاس سي اصغر من كلاس او معناها تقعد ديما انت ما بين الزوز بون زاد سي ان موديل زاد شوفوش هو زاد بدات زاد انا نتصوره لو بوزيسيونمون تاع السي لا يفيز بوكو بلوس ان فيت يضرب على دو كاتيجوري معناها يحب تضرب مرسيدس على دو كاتيجوري بكربه واحده دونك اش باش تعمل ايه دونك تنجم تشري كلاس سي حلوه ياسر عفسوس ولا سي ان جونغ دو كلاس او جي تي ما نعرفش تحب كيما تحب تسميها فهمت دونك ان فيت خلطه وهي الحقيقه هو سي ان فيكول ابار على مرسيدس ولي سي لا سي ال اس باغ اكزومبل سي دي فيكول اللي هما سي دي موديل اللي هما عندهم لوغ ايدونتيتي وعندهم وين يعيشوا معناها عندهم البيئه نتاعهم والكليونتيل نتاعهم اللي هي تصنعت والزالمون يسون كونو في حاجه مهمه ياسر هي سي لا كرياسيون دو بوزوان فهمت دونك يخلق لك نيش فوالا ان برودوي يقعد يخدم عليه اي ان بو خاطر احنا تو كي نخمموا في باغ اكزومبل في السي ال سيتي لو بروميير كوبي في الليموزين ومن الاول تو الموند بونسي كو سا سيرفي ا ريان مي نو فهمت خاطر العباد الكل يخمموا شنو يخمموا بنت لي كونتينونتال باغ اكزومبل اللي هي سي ان غران كوبي انورم وهو يفيزي بوكو بلوس لي جون كي ايتي اسي ايزي باش يمشيو كهرباء كوبي كبيره مي بعد او فون الناس الكل قالوا اللي هو في الاخر هذيك هي معناها ريالمون فهمت ومنها هي طلعت سيري 6 من الاول معناها ريالمون سي ان بو سا ذوات قبل هذاك ما ذوات جدد لا سيناتور لومينوز جديده نتاعها ان فيت الاولانيه كانت عامله شويه برشا عباد ما كانوش موافقين برشا عليها على الزوز فورميت اللي هكا الزوز توا المره هذيا سي بلو سابق سي بلو كلاس دور خير شويه نقول لي حتى انا في الليل معناها كي شفتها هو راهو كوم سي ان برودوي اتيبيك نقولوا احنا دونك سي نورمال كو مرسيدس من الاول لو بروميي شيء باش يعطي ان ريزولتا بعديك لو برودوي با اريفي ا ماتوريتي فهمت دونك هنا اللي تراو فيه احمر هذا يشعل هذاك قاعد يشعل دونك هنا au niveau esthétique arrière il n'y a pas de grosse évolution réellement où la poupe هي بيدا طبعا هي بيدا دونك عندك la structure générale تاع الديزاين طبعا هي بيدا هنا الحقيقه هما لي فيرسيون اللي جايين في تونس معناها سكي تري ابريسيابل عند الموتور اللي هو en fait اللي قاعد يجري اللي هما قاعدين يجيبوا في دي فيرسيون اللي هما اسي بيان ايكيبي دونك ديجا سا فالوريز لو موديل معناها كل فيرسيون اللي بلونجي لي فيريت وكل الحكايه هذوك الكل معناها اون ايفيت ان بو اون هنا قاعدين في العويسه لافون ومن نعم نطلع على سور توت لي فيرسيون كوميرسياليزي في تونس سي دي فيرسيون افيك اوبتيك ا ليد اوبتيك افون ا ليد نراو هنا ثم الانسكريبسيون دونك ليد هاي بيرفورمانس بون هاي بيرفورمانس انتم بعد تقولوا فهمت ما نعرفوش هاي بيرفورمانس بالحق ولا مي بون وهنا ولات ثم ينسل ميل في الوسط فوالا ولات اللي هي ان بو سي لا سيناتور جلوبال نتاع الماركه un petit peu aviation un petit peu image donc ça me rappelle quelque chose peut-être un peu les selles peut-être ديما un peu الكالندر الجديد la bouche béante هذيك ولا لامب بالليفي 3 دي بالبوطون هذوما عاملين كي ترى من بعيد ترى اون ديريكت انه في 3 دي هذاك كان عندكم مساعدات نجم تشريو دي ليد نجم تركبوهم فيها
فهمت لي كلها. لازم انا نتعلم فيهم الصنايع المجديه. لا مي هي بون هي سي ان فيكول ابار. الديزاين باش نكونوا واضحين، احنا تويك اون فا با دي تو سو برونونسي على الديزاين، على خاطر الديزاين في الكراهب اللي اتيبيك كما قلنا سي ابروندر ليسي، معناها اون ايم و نيم با، معناها هذه سي با اون كاتيجوري اللي هي موجوده، معناها اون بو با لو كومباري، ثم دي كرينو ولا دي كاتيجوري دوتوموبيل دي برودوي دو نيش، اليوم تو با با كومباري لو ديزاين، خاطر انا كي نقول لك باغ اكزومبل نعرفش انا حتى لامبورغيني تنجم ثم شكون ما تعجبوش الديزاين نتاعها فهمت، وثم حتى الفراريات اللي ما يعجبهم الديزاين برا الاسم بون الاسم بتبيع دو يجيب اون بارتي من الحكايه فهمت. هنا سي وعندك حاجه اخرى زاده اللي هو ماهوش باش نقولوا اون فا ايفيتي دو دير اللي هو لا هي كلاس سي صغيره لا هي كلاس سي كبيره لا هي كلاس او صغيره لا هي كلاس او كبيره، معناها راهي سي اوتر شوز ان بو كاين بي ام دبليو زد 4. انا راني نحكي على بي ام بون وكاين اودي ا 5 اللي طلعت من الاول زاده، معناها ثم برشا بوكو برودوي عند لي زالمون اللي هو سي ابروندر لي سي. Donc c'est une berline 4 portes, donc c'est un coffre. C'est un coffre vraiment à contenance vraiment respectable. Le seuil de chargement moi je kbir, peut-être صغير au niveau accès تراوه اللي هو صغير mais c'est un نتصور c'est suffisant. Bon لازم شويه les bagages اللي هو il est décalé يعني صحيح موخر التالي دونك خليو اللي انت تنجم عندك اكسي. Bon le niveau de raffinement مانيش نحكي لكم برشا على ثم برشا حاجات on va un peu les éviter. علاش على خاطر on est sur du Mercedes donc بطبيعتنا نورمالمون كان ثم ان ديتاي خايب نحكي لكم عليه كان حاجه باهيه شوفوا وحدكم. لا mais sérieusement le niveau de finition c'est une Mercedes. وين العجله؟ لا هنا نتصور c'est un kit anti-crevaison vu les pneumatiques et les cabines, les crochets d'arrimage, la banquette arrière fractionnable un tiers de tiers, la trappe à ski. Donc on s'attend à du Mercedes ou c'est du Mercedes hein. Donc il faut pas s'imaginer c'est du low cost. صعب تحط سلوم في وسطها وكي تهزها تنجم تحط فيها السلوم اما لا اما اون جينيرال لازم تتسلفها باش تحط فيها السلوم خاطر نتاعك انت تصور فهمت. دونك هنا عندك حتى لو ريفيتمون الداخلاني لو تريونغل دو بريسيوناليزاسيون دونك on est chez Mercedes donc c'est voilà c'est un peu ما نساوهمش الحكايه. لي نيفو دو ديتاي لي نيفو دو ديتاي هذايا سي ان فو اللي هو يوري التالي اللي هو انت حال المال دونك ثم حد فهمت. عندك هنا نشوفوا لا فينيسيون حتى الداخل هنا هذوما لي كوتي اللي هما ما يراهم حد سي لي كوتي كاشي ديما حاولوا تعملوا طله صغيره باش تنجموا تفهموا ان بو لا كاليتي دو لا فواتور. دونك هنا ثم توت ان بلاستيك لا زوز فيسات مي ثم سامحني عاملين واحده كامله بلاستيك هوني والكوبه اخرى كيفاش عاملين لها بلاصتها كامله باش تنجم كي تدخل يدك تجي يدك لداخل مش تقعد تلوج بوطون زلت عليه ولا نشوفوا هكاك يهبط هوب فوالا دونك كي تدخل يدك تدخل كلها هوب فهمت. سي كيك شوز دو سور ما فيش نقاش. دونك نتعداو في صاحبي ساعه باش نعملوا بتيت سيكونس برا ندخل داخل ابيتابيليتي باش نتبلانجا انا خاطر باش نسميو نتبلانجا هو راه باش نكونوا واضحين لو ديزاين هذا ما ينجمش يعطيك راهو اون ابيتابيليتي اكزومبلير هذه ما فيهاش نقاش جمله. دونك سورتو بالبوب اللي هابطه من فوق تدخل تويكا انا بريسك ظهري قاعد يمس في البافيون مي سي ان امبيونس هذا دونك تيجي بحذايا ambiance jeune. Voilà, en fait, un attaché, c'est un genre de bulle qu'ils ont créé. D'ailleurs, elle a une forme de bulle. Alors, quand tu vois le elle a une forme de bulle. Donc, c'est une bulle, elle est متدارك على 4 جالي. فهمتني؟ وعندك هنا bon, بالطبيعة تشوفوا معناها le niveau de raffinement وكله les petites touches, le siège en un seul bloc. C'est osé, mais c'est très joli. C'est très bien fait, ce genre de catégorie. On est sur entre classe C et classe E, donc باهي. شو دقيقة خنجرك. مرحبا بك يطلع بحذايا. مرحبا بكم. Donc c'est bon, باش نكونوا واضحين, c'est une voiture pour 4 personnes. باش تنجم تقعد اليز. وين ولا كودوار؟ لي فيرسيون في تونس اللي جايين ماهمش بلا كودوار. هذه لا غومارك حكينا عليها قبيله. هنا بون هنا عندنا دونك ان بتي فيد بوش ولا تنجم تسميه سوندري مي هو سي با ان سوندري. وهنا عندك اون بريز 12 فولت بور شارج وكل شيء. لي زوي. وعندك لي زوي نتاع لا فونتيلاسيون التالي سون ريغلاج سون ريغلاج. لا عندك جوست حلو. اي لا تسكيرك هاو مي يا با دو ريغلاج هنا سي با اون كليم 3 زون سي اون كليم بي زون باش نعملوا طلع بعد شويه. مش الهدف وحتى الاسباس راهو انا نتاعي ماهوش لازم باش يكون واحد فهمت. هذا باش ترى بيه راهو تبدا توخر خاطر اي هذا الرادار ريال دونك هذا اللي فوق هذا الرادار هنا فوالا باش كي تبدا ثم حاجه الثالث هذا الغدار غير وثم واحد اخر زاد كيف هو هاكا القدام فوق الطابلو دبار هذاك الغدار افون
هاكا جوست باش نوريهم pour la parenthèse. عندك هنا بون ورينا في سيرفيس على لي كونتر بورت. عندك هنا مختومه اوزر هنا الالومنيوم. شفت معناها الامبيونس كل تري سبور. هذاك علاش قلنا احنا سي شوز سي جون سي جون و il vaut mieux que ça معناها il vaut mieux que ça soit un jeune اللي يشريها. علاش خاطر جا حتى او نيفو اي سير دو بافيون اكحل نشوفوها هكا. عندنا هنا تراو هكا مع الكونتراست وكل. عندك هنا لي سبوت دو ليكتور والوسطاني هذاك اللي اكتيفابل فيا لو بوطون اللي قاعد هوب فوالا شعلوا لنا. لا لو بوطون امبولسيون سن فوالا هكا شعل فوالا ايوا اكزاكتومون امبولسيون يشعل امبولسيون يطفى دونك فيرموتور تمبوريزي كما تشوفوا. عندك سبوت دو ليكتور تري قدام عمو très bien fini. Donc, c'est une finition à l'allemande, donc on a toute la panoplie des équipements de sécurité, les airbags partout, c'est des airbags rideaux, latéraux. Éventuellement, on va peut-être sur l'article, on la fiche technique, la fiche technique dans le véhicule autorisé. في l'arrangement في الكونتربورت. دبوزه هنا. هذه نتاع دبوزه صغيره هذه. تاع دبوزه صغير. قزوزه بالله. بلا تشوف فيها بالسرق. تشوف فيها بالسرقه من تالي يقول لك شنو هي فانتا. والبلار بالطبيعه وقت اللي يتسكر يطلع. فوالا. على خاطر سي اللي انتم سمعتوا لو بتو بغي هذاك وقت انا سكرت زاد الباب عندي انا مش لتي انا. نتعداو لا بارتي افون في سيرفيس نحكيو على الوسطاني وكل. هاي جا بحث هنا. Donc هنا ايش عندنا؟ عندنا هنا donc c'est un tableau de bord organisé en fait en deux parties grosso modo. Donc عندك une partie haute فيها écran plus les ouilles وعندك une partie basse فيها l'autoradio ولا le bloc multimédia نقولوا احنا ولا la commande de climatisation automatique. بعد هنا لوتوراديو فينيسيون انترميديير. هذه سي فينيسيون انترميديير. ديما نتيحوا كان بالفينيسيون انترميديير. هو خير خاطر احنا نجموا العباد يفهموا غروسو مودو من الاخر الكهرباء كلها شنية ومن بعد سوا تزيدها ايكيبمون سوا اتونتوا اللي هو باش ينقص الايكيبمون. فهمت. هنا بون الفوق ماناش نحكيو برشا فيها دي روتروفيزور جور نوي اوتوماتيك فوتو سونسيبل يتسماو. دونك بالضوء دونك هو يغمق ولا يفتح. يتبدل معاك هنا الكابتور هنا. افكتيفمون. ومن بعديك عندك اون دوزيام بارتي هي شنو بون هنا لي زوي. الحقيقه انا ما يعجبونيش برشا ما نعرفش شنو جوك مع لي زوي هنا والبوست فوقهم. انا تعرف قداش نسخايبو؟ قماش. وانا تعرف نسخايبو قبل ما نمسو نسخايبو ميتال نسخايبو الومنيوم ونسخايبو الومنيوم كيما تريس هذيك الكل. عرفتوا اللي موش اليو انا خاطر شكيت فيهم نعرفهم يعملوها العمله دي مرسيدس يحطوا ما قلت لكش يعملوا قماش المره دي. هو بون هو توا هنا شوف توا اغزر راهو من غير مسان محليه. لا معناها لا هنا توا اغزر راهو هي مرسيدس معناها هنا اغزر تحسوا في لا كاليتي داسامبلاج دو فابريكاسيون و دو شوا دو بلاستيك سي مانيفيك راهو هنا راهو سي دو سوفت تاتش هنا رغم اللي يابسين وهنا سي دو سوفت تاتش هنا فهمت دونك سي تري اغريابل الكل احرج شويتونا لي بوتون كيف لي بوتون هنا زاد يسون تري هنا هذا ان فيت سي لو بوتون اللي باش نتحكموا فيه في البلوك ملتي ميديا الفوق هكا كي تدور اب فوالا ودونك تكليكي هكا سي بون يبدل وخرج لك الليست هاك فوالا هكا اب هكا تسي اب دونك سينون نرجع عندك هاكا الميديا تليفون ولا افيشات فيكول افيشينا فيكول. دونك الفيكول هاكا خرجت لنا هي بيدها تمشي هاك تجري شد فرنسيك واحده قدام. دونك شنو لي ريغلاج اللي في وسطها ديناميك سيليكت تعمل هكا تدخل تقول لك هايك كرهبتك فوالا هنا دونك فوالا كونفور كارتوغرافي موتور عندك ديريكسيون اون بو اجير مي سي دي بتي ريغلاج معناها باش نكونوا واضحين سي دي بتي ريغلاج. هنا ندخلوا انtraînement كونفور ولا سبور ولا مانيوال ولا ايكو دونك هذه سي لا ترانسميسيون فهمت وفيها اونتر اوتر لو ستارت ستوب فوالا سارتان ستوب هذيك واللي هو ترى انزل عليه بون يخرج عندك هذيك اصفر واحد. دونك هنا نرجعوا في سافيس روتور دونك ديريكسيون هذاك ديماراج اوتوماتيك انtraînement نمشيو ديريكسيون دونك كيف عندك ديريكسيون كونفور ولا سبور
Donc c'est beaucoup plus. C'est pas l'asservissement, c'est l'assistance. C'est l'assistance qui va changer. C'est pas l'asservissement. C'est pas le nombre de tours ou la haja ou la haja من النوع هذاك. C'est pas aussi complexe que ça. حاجات لايت وكل. خاطر هنا c'est une voiture qui c'est على motorisation. احنا ما حكيناش على الكهرباء شنية هي هنا c'est. نحكيو بعد شوية على الموتور وقت نلعبوا بها الغوت. باهي نحكيو عليه بعد. باش نقولوا على الكومبيني دانسترومون باش نديباريو. بالنسبة للمرسيدس عندها هواية انها ديما تعمل كومودو واحد في كل شيء. هذايا حاجه مرسيدس حابش تبطلها. دونك عمل دايك تلقى هنا لي زيسوي كلاس، تلقى لابيل دو فار، تلقى كل شيء غاديك هكا باش العباد ما يتغشوش. جات عملت كومودو واحد ياخذ وفي عوض تعمل تخدم للسوي كلاس نجم تعدي فيتيس. فوالا اون فيت سي ان كومودو ان امريكان. هو جوست هنا لا بتيت رومارك نعمل طلع هنا في سافيسا هنا vous remarquez qu'il n'y a pas de levier de vitesse, il n'y a pas de sélecteur de rapport. احنا ما عادش اسمه levier او levier مسكين هكا وهكا. مي نحكيو il y a plus de sélecteur de rapport اللي هو وين ولا هنا كيما وراكم سي هاكا. دونك هنا عندك لي بوزيسيون دي ديفيرون وعندك هذايا باش تخرج من بي للان وكل. دونك هنا كي تعمل هكايا تتعدل دي ومن بعد كي تعمل هكا تتعدل ان وكي ننزل يمشي بي. دونك يخرج من لا بارتي انترينمون. il y a plus d'entraînement. دونك هنا في بوزيسيون باركينغ والريغولاتور دو فيتيس كيف زاد تنجم ترجع الموديلات تاع عام 90 فوالا تلقاه بون هنا بتاتخ الفينيسيون تحسنت. اما هو راهو اوصل شفتها سي اون امبيونس معناها تستانس بها. فوالا en fait si tu entres dans l'esprit Mercedes هو les Allemands c'est un peu ça là. هما ديما عندهم c'est des écoles en fait. c'est des écoles justement, c'est des écoles de pensée. هذا الفرامان bien sûr. Voilà, donc الفرامان ديما هو بيدو قبل كان بالساق قبل. Voilà, mais on n'est pas loin. فهمت. Donc il n'y a jamais eu de Frama باليد bon sauf quelques modèles ça 190 وكل. mais نحكيو en général. لازم تجبد فراما هذيك الدواء. باش تعمل تتاكو بالكلام. دونك هنا فيزا باش تعديو هنا تحط كوارت هنا تاع البياج ولا حاجه. تنجم تحط هكاك. وعندك هنا انا حبيت نعمل بيت رومارك اللي هي لا بواط اغون. لا بواط اغون ماهيش كبيره برشا vu un peu le gabarit de la voiture mais فرد وقت ماهيش ريفريجيري. هذه اللي حاجه ماهيش حلوه برشا. ils auraient pu faire un petit effort اللي هو خاطر d'autres constructeurs le font. بقى مش تحط ستيلو صافا. صافا تنجم تصح في الشيك ديما. Donc finition, il y a rien à dire sur la finition. quelques اي هذاك شنو حكيت لك معناها اسمع لي شوا طياره على الاخر مي يجيو في بلاصه. هنا انا حبيت كان تكون ميتال حتى كان حرشه بون بتت سي با اغريابل بتت انا زاد نكون جو سي بوكو بلوس ميتال في يديا وكل. نحب نمس لي ميتو مي اي مي لي في حلو باركونت. انا عجبني لي في لا جلوبالمون لا راجونيسمون دو لا غام وي غارونتي بالحق. اي وان بلوس هنا كي تطلع كي يقول لك سي اون فواتور بور جون ولا سي اون فواتور جون فهمت. سي اون فواتور جون ما فيهاش نقاش. عندي لي باليتو فولون زاد تنجم تعدي لي رابور باليتو فولون. دونك هنا سي اون بوات 7 رابور. Donc c'est une 7 G-tronique, c'est une motorisation à litre 6 122 chevaux, turbo bien sûr, turbo compressé. توا هنا نتعداو الروت. On se retrouve dans quelques instants مع الروت. D'accord, à toutes. sur route. Sur route, donc c'est 122 جبير 122 عجبوني 122 بالرسمي موجودين نسمعوها. ما نقولش معناها ما عندوش. فوالا سي يبدل 6000 تور بار مينوت. لا بالحق معناها شري وشد بلاصتو بالرسمي معناها مالي بلاصتو فهمت. البوست كي عطاوه له خدم كل كدا فهمت. بون 122 chevaux c'est une puissance اللي تنجموا تقولوا facilement que c'est pas assez peut-être وكل mais pas du tout. Ce qu'on a remarqué c'est que elle est très réactive. البواطه بالحق معناها تأدي في واجبها الموتور بواط. انا نقول الكوبل الموتور بواط قاعدين شيخين مع بعضهم وعاملين جو بالكدا في الكهرباء فهمت. دونك هنا باش نكونوا واضحين هنا سي با لا سبورتيفيتي بربي ما غير نقارنوا مع سي ال 45 ام جي ولا حاجه. ماهوش الهدف ماهوش الهدف جمله. ما تقولي راهي ميته وكل سا ديبون اسكو تو شيرش. توا نرجعوا اللي نحكيو عليه الاصلاني. دونك لو فري كونسيبت اللي عملته مرسيدس
باش نكونوا واضحين مرسيدس كي تعمل كهرباء اللي با فات باش تكون كان اي ام جي باش نكونوا واضحين معناها الكلاس او باغ اكزومبل كي تشري عندي او 200 سي لا موتوريزاسيون ريالمون كو فيز مرسيدس من الاول من بعد عندها شنو عندها ان رافينمون اللي انت تعملو لروحك سي دي بتي كادو سي دي جوي فهمت دونك انت تنجم كيما قبل كنت تشري او 430 اللي هو حد ما عنده منها سي ان في 8 باغ اكزومبل وتشيخ بيه فهمت سي اون غروس برلين ولا سي اون غروس روتيير سورتو في الموتورات والبوات معناها مرسيدس راه ماهيش مستحقه باش توريها انت شنو معناها البو 200 ولا صحيت اكزاكتومون 2 لتر شنو معناها ولا دونك سيغمون ما تخافوش معناها ولا تحب تحط معناها في 12 ولا تحب تحط تخدم 4 وتخلي 4 كيما عام 93 لا سي تي مي قبل الوقت اللي كان اللي مازالوا العباد ما يعرفوا شنو معناها تخديم 4 سلندروات و4 يخليهم ولا 6 او 6 معناها امورنا واضحه دونك هنا سي اون ايكول مرسيدس باش نكونوا واضحين معناها شتوتغارت كلها تعيش من عند مرسيدس معناها نشكروا مرسيدس اللي عايش في شتوتغارت ومقريه برشا ماركات وهي سي تاريخ كبير كارل بنز وكل معناها هذا كله سي ما فيش نقاش معناها هذا كل سي انكونتيستابل نرجعوا تو للموديل اللي احنا فيه دونك سي لا ديستيناسيون شكون؟ ديملير سامحني ديملير وبانز قاعدين في قهوه يا اخي عملوا شركه ديملير بانز ما تقابلوش اي زون جامي خاطر فوالا ينو جامي eu l'occasion اما كوميم شركات il y a du deux dans l'affaire. Donc on a le modèle la CLA هي ce qu'elle vise c'est que c'est beaucoup plus un public jeune وكل donc sûrement باش نلقاو des motorisations نقولوا احنا entre guillemets modeste vers normal اللي هما كيما اللي احنا فيها بون مرسيدس عندها ساحات العمير راهو ثم لي موتوريزاسيون دونتري دو جام جمله واحده فريمون معناها جو كبير فهمت تو كان جاتنا لوكازيون نسوقوا واحده منهم ما نشدوش عليكم باش نعملوا تيست درايف ونحكيو بالرسمي على الموتور اش قاعد يعاني ولا اش قاعد يعمل مي هنا بالكا هذا اوني بيان هزه روحها elle se transporte facilement la boîte qui قلنا موتور بوات قاعدين يخدموا في خدمتهم برجلين donc c'est très agréable هنا par contre ce qu'on a remarqué un peu c'est très bien insonorisé par rapport au bruit aérodynamique mais قعد ثما un petit bruit moteur transmission peut-être زاد خاطر c'est une petite voiture par rapport à la gamme Mercedes non c'est ça mais c'est une voiture qui c'est une berline une berline ou une compacte donc c'est entre les deux peut-être au niveau insonorisation transmission il y a pas eu de gros travaux وزاد حاجه اخرى زاد ما ننساوش اللي ça coûte trop cher باش تكون فريمون تسمى armoire normande تسمى ولا كوفر فور فهمت le coffre-fort allemand il coûte trop cher donc هنا في un modèle كيما هكايا sûrement ما نقدرش نلقاو les mêmes prestations acoustiques في كيما في classe E ولا classe S معناها faut pas chercher midi à 14h mais c'est très bien on est très bien حتى صوت الموتور باهي معناها حتى كي ينزل شويه وكل il est rageur ويحسك اللي انت عندك لا بويسونس سو البيد تفضل سيف عندي ساعتين نحكي على بري كيف سا ديبون كيفاش تنزل راه كي تنزل مثلا بروغريسيف لحظه يطلع يبدل بكري زاد صحيح يبدل بكري يحسك اللي انت ما ماكش نتاع هباء كي تحب تدورها هباء ينجم يدورها معاك هباء وفي الفيراجات يدور مرتاح على الاخر وحاجه اخرى لو ديزاين نتاع السيارة اي مانيش نحكي على الديريكسيون ديسيزيون معناها كبيره برشا يعني احنا تو في فيتاس ريسبكتابل معناها كومير تقريبا 120 لا حتى au niveau aérodynamique علاش قلت لك انا il y a pas de bruit aérodynamique c'est très bien fait وكل وحتى لا فينيسيون اكستيريور معناها باش تكون باهيه خاطر راهو يفو سافوار اللي اي حاجه تبدا كي ديبورد ولا مالفات وكل سا كري دي توربولونس ايروديناميك وتعمل لك الحس في الكهرباء معناها تسمعها تسمعها فهمت لا ça va mais par contre حبيت نقول حاجه اخرى هنا la suspension on sent que c'est une suspension qui est beaucoup plus typée sport par rapport au modèle خاطر كيما حكينا le modèle il est très positionné sport وكل vu le design vu le concept كله donc هنا la suspension elle filtre mais elle est beaucoup plus dure que d'autres suspensions donc c'est pas très ça fait des remontées dans la route mais tu sens la route où tu fonces un peu فهمت
دونك هنا نتصورها انا في فيرسيون سي لا 45 ولا حاجه نتصورها لي مانيفيك معناها شاسي حاجه فوالا شاسي معناها شاسي هذا نتصور انا يسوي وحتى لو ديزاين لو سون دو غرافيتي وكل لو سون دو غرافيتي نتاعها نتصور انا فاسيلمون يعطيك لا بوسيبيليتي ديكسبلوتي لا كاروسري ولا موديل وكل بالكدا فهمت. ثم حتى remonter الكياس لا c'est une suspension typée dure معناها orientée dure mais c'est pas désagréable معناها مش تضرب ولا حاجه فهمت. La suite c'est à la prochaine. Donc à la prochaine باش نحاولوا نشوفوا واحده اخرى بلاش مونطون دونك واحده اخرى بلاش مونطون ونقعدوا نتعاركوا عليها نشوفوا اسكو هي تبع سيليكات غرو كوبي ولا سي لا فهمت. دونك على بروشين و تري بيانتو ان شاء الله نكونوا زاده في باش نعاودوها شويه باش نكونوا ان شاء الله في الصالون دو جنيف دونك نحكيو لكم برشا على برشا حاجات حلوين ان شاء الله نلقاو حاجات جدد وحلوين فهمت. تري بو دو بو بيجو. Donc c'est le salon de la technologie. Voilà, c'est le salon des bijoux, donc des prototypes. Des prototypes, les supercars, حاجات وكل. Donc هذاك ان شاء الله ثم une petite surprise. Inch'Allah, Inch'Allah. Donc il y aura de la sportivité الشهر هذايا. Donc restez connectés, restez sur le channel YouTube. عملوا طلع ساعة على السيت كان تحبوا ولا ديما فهمت. Donc il y aura les essais d'IMA, les actualités, donc il faut la suivre quotidiennement madame, sur le site. Ou marhaba, donc à bientôt. Voilà. À bientôt. Bye bye. Okay, bye. Donc la petite parenthèse هي علاش سماوها تيست درايف. En fait تقريبا الخمسة الانجليز شو يعملوا تي تايم. Tea time, donc c'est tester la voiture. C'est le test drive donc. C'est le test drive. Ou taste c'est le goût voilà. En anglais donc c'est savourer, déguster. Mercedes. Voilà, savourer le test drive, c'est un peu c'est la même devise pour toutes les Mercedes donc مكتوبة في الكل. والA entre crochets هي تديك الA donc taste. Sinon si on veut tester ça, voilà, on peut facilement tester ça. Voilà. Et tester ça, bon, هنا عندك أكثر شوية عجل, donc tu es à 10 roues, donc هنا c'est un 4x2, donc c'est un سامحني 8x4, donc جو كبير هنا tu es en 4x2. 4x2. وهنا عندنا كراب قاعدين يجيو وكل نمشيو نهربوا واحنا إن شاء الله. ان شاء الله. اوكي، هذه باي.